أكيد في كتير مننا فكر يا ترى ليه في فرق كبير بين العامية المصرية اللي بنتكلمها واللغة العربية الفصحى، ويا ترى الفرق الكبير ده جه منين وازاي؟ بسيطة. العامية المصرية هي نتيجة امتزاج اللغة المصرية القديمة باللغة العربية. يعني أجدادنا لما جم يتعلموا عربي حطوا البصمة بتاعتهم من حيث اللكنة المصرية المميزة اللي هي لغاية دلوقتي احنا بنتكلمها وبتميز اللهجة المصرية، ومن ناحية التعبيرات اللي كانت موجودة في اللغة المصرية القديمة. زي بالظبط لما يجي واحد أجنبي يتعلم عربي هيتكلم عربي مكسر وهيحط التعبيرات الموجودة في لغته في اللغة العربية العربي مكسر بتاعه. تعالوا ناخد شوية أمثلة. لما أجي أقول ما توطي صوتك شوية، إيه ما دي؟ ما ملهاش في العربي غير 3 معاني. ما أداة استفهام، ما النافية، وما اسم موصول بمعنى الذي. لكن مفيش ما صيغة أمر. طب دي جت من فين؟ من المصري. عشان أجدادنا كانوا بيقولوا ما تبين دك اسمها إن أكوجي، ما توطي صوتك شوية، ما أهي. مثال كمان، لما نيجي نقول الكتاب بتاع فلان، مفيش في اللغة العربية الكتاب بتاع، في كتاب فلان على طول. زي الفكرة الإنجليزي the book of. فليه؟ عشان برضو كان في أداة زي of بالإنجليزي كانت بتستخدم بيجو من ده فلان. أوكي، الكتاب بتاع فلان. حاجة كمان الاستفهام بالصيغة. يعني لما أجي أقول لواحد أنت ماشي دلوقتي، مش بقول له هل ستذهب أو مفيش الهل دي أداة الاستفهام. الاستفهام بالصيغة. ليه؟ برضو عشان في اللغة المصرية القديمة كان الاستفهام بالصيغة. أنت ماشي دلوقتي، اكموشي دينو، نفس الحاجة بالظبط. طب مثال كمان، المبني للمجهول. مفيش في العامية المصرية مبني المجهول. يعني مفيش موسيقى ضربة. بنقول ايه؟ انت ما عرفتش اللي حصل لفلان ده، مسكوه وضربوه. مسكوه هم وضربوه. ده الصيغة بتاعت المبني للمجهول في العامية المصرية، مش موسيقى وضربة. ليه؟ برضو عشان في اللغة المصرية القديمة ونقول نفس الكلام. او شاري اعرف او اموني امف، يعني مسكوه وضربوه، مش موسيقى وضرب. او المعناها هم يعني. حاجة كمان، نون النسوة. مفيش نون النسوة في العامية المصرية. لما نيجي نتكلم عن مجموعة من البنات سيدات بيقولوا يا جماعة دول مثلا راحوا مشيوا، مش بنقول ذهبنا اللي هي نون النسوة. ليه؟ برضو عشان في اللغة المصرية ما كانتش في حاجة اسمها نون النسوة. كانت بتكلم الجمع العام. نقول مثلا ايه؟ او مشي، مشيوا، مش مشينا. نفس الحاجة بالظبط. يعني هي دي كلها عبارة عن ترجمة اللي كان بيتقال في اللغة المصرية للعربي. وده اللي عمل العامية المصرية، وده اللي عمل الفرق الكبير ما بين العامية المصرية واللغة العربية الفصحى. ناخد مثال كمان، وده مثال أوضح بقى شوية كمان. لما أجي أقول أنت رايح فين الليلة دي؟ شايفين ترتيب الكلام جوه الجملة؟ طب باللغة العربية الفصحى بيتقال إيه؟ أين، بديت بالاستفهام، أين ستذهب هذه الليلة؟ طب والعامية أنت مفيش أين، أنت رايح فين؟ فين اللي هي أين جت في الإيه بعدين؟ هذه الليلة، الليلة دي يعني اسم الإشارة جه بعد الكلمة. طب ليه ده؟ عشان في اللغة المصرية كان بيتقال نفس الحكاية. اكنا شيطون امباي جور هفاي. انت رايح فين الليلة دي؟ بنفس الترتيب بالظبط. في طبعا أمثلة أكتر من كده كتير
بس أنا حاولت أكون مختصر على قد ما أقدر عشان نفهم إزاي جه الفرق الكبير ما بين اللغة المصرية العامية المصرية أنا عايز أقول واللغة العربية الفصحى. ونشوفكم في حلقة جاية إن شاء الله.